بسم الله الرحمن الرحيم. متابعي الاعزاء، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اسعد حال. النهارده معانا وجبه سمك مكاريل، هنعملها بطريقه جميله وصحيه في الفرن وكمان مغذيه. طبعا السمك المكاريل طبعا عارفين تنظيفه سهل جدا، بيتنضف كويس وبعد كده بغسله كويس بالدقيق والملح وبنقعه شويه في محلول ملح ومحلو وكمان معاه معلقه سكر، يعني معلقه ملح معلقه سكر لمده ربع ساعه 10 دقايق، وصفيهم في مصفى وباخدهم كده على صينيه فيها زيت. ومعايا طبعا الخضار الجميل ده، بطاطس وكمان بصل وقطع طماطم، كلهم كده مكعبات صغيره مع حبتين فلفل ممكن سبايسي وممكن فلفل رومي زي ما تحبي وترتاحي للطعم. يعني لو محتاجاه سبايسي تمام، لو في اطفال وكده يبقى نخليها فلفل رومي. كلهم في الصينيه زي ما حضراتكم شفتوا كده. ودي معايا بقى التتبيله الرهيبه اللي هتطعم معايا السمك والخضار. عبارة عن ايه؟ طبعا دي هريسة شطة، معاها معلقتين توم حلوين، معايا طبعا كمون، بابريكا، ملح وفلفل، بهارات سمك الموجود عندي يعني. طبعا كلهم كده معايا في الكبة اللذيذة دي، وبنقطعهم لحد ما يتحنوا كويس على اساس نتبل بيهم السمك وكمان الخضار اللي معانا. اهم معايا بقيوا لذيذ جدا كلهم مع بعض كده، مع معلقتين خل برضو. طبعا انا بحشي السمكة من جوه، بتبقى طبعا انا هحط الملح ما يبقاش مالح قوي، الملح اللي يدي طعم كده من غير ما يبقى طعمه مالح شديد يعني يضايقنا في الاكل كده. كل السمك اللي عندي حشيته بالخلطة الجميلة دي، وهنزل كمان باللي زادوا معايا. انا عاملة بزيادة عشان يزيد معايا كمان، بحيث ان انا اطعم الخضار بالشكل ده. وكمان عصرة ليمونة كبيرة هننزل بيها على كل اللي احنا عملناهم دول. الليمون بيضيع الزفارة وبيديني طعم حلو قوي مع السمك. كلهم كده مع بعض هناخدهم على الفرن. طبعا غطيت بورق حراري شوية، الرف اللي هو الاوسط بنزله لتحت شوية وبسيبهم لمدة ساعة الا ربع، وبعد كده بكشف الغطا او الورق عن السمك وبس، يعني بسيبهم يتشدوا شوية كده وينشفوا، ما يبقاش طعمه كده طري ملوش طعم، لا لما ينشف ويقدقد معايا كده بيبقى طعمه رهيب. والف هنا وشفا. بقوا معايا بالشكل